ففي مقتل الحسين أيضا ماذا فعلوا؟ قالوا حرام على العلماء وعلى الدعاة والوعاظ والخطباء أن ينقلوا حكاية مقتل الحسين. عجيب أمر القوم. لو كان الشيعة الروافض هم الذين قتلوا الحسين فلماذا حرمتم رواية مقتل الحسين؟ لا، هؤلاء كانوا يعرفون جيدا أن الصحابة والتابعين قتلوا الإمام فحرموا رواية مقتله. أمامكم الآن هذا المصدر، هذا المصدر شرح العلامة زروق على متن الرسالة، أي رسالة القيرواني، الجزء الأول، طبعة دار الفكر. يقول: بعد أنه يشير إلى هذه القاعدة الإجماعية عند أهل السنة والجماعة، وأن لا يذكر أحد من صحابة الرسول إلا بأحسن ذكر، والإمساك عما شجر بينهم، وأنهم أحق الناس أن يلتمس لهم أحسن المخارج ويظن بهم أحسن المذاهب. طبعا الآن هو يريد أن يتكلم عن هذه القاعدة ويشرحها، يشير إلى بعض الموارد، كلامه طويل جدا في هذا الباب، إلى أن يقول شرحا لهذه القاعدة الإمساك عما شجر بين الصحابة، حتى قال الإمام حجة الإسلام يعني الغزالي، الإمام الصوفي الأشعري الشافعي الغزالي، ماذا قال؟ وعلى الواعظ وغيره الكف عن رواية مقتل الحسين وما جرى بين الصحابة من التخاصم، فإنه يهيج بغض الصحابة والطعن فيهم. عجيب. الإمام حجة الإسلام الصوفي الأشعري الشافعي أبو حامد الغزالي يقول حرام على الواعظ وغيره أن يذكر أو يتكلم عن مقتل الحسين. لماذا حرام عليه؟ لماذا حرم الغزالي رواية مقتل الحسين؟ هو يقول لماذا؟ مرة أخرى فلنشاهد مع بعض. يقول وما جرى بين الصحابة من التخاصم فإنه يهيج بغض الصحابة والطعن فيهم. يعني لو أنت ذكرت مقتل الحسين فهذا يؤدي إلى ماذا؟ إلى بغض الصحابة والطعن في الصحابة، لأن الغزالي كان يعرف جيدا أن هؤلاء الذين حاربوا الحسين وقتلوا الحسين ليسوا إلا مجموعات من الصحابة والتابعين، ولهذا حرم رواية مقتل الحسين. هذا هو الغزالي حجة الإسلام. هذا مورد آخر، قيد الشريد من أخبار يزيد لابن طولون الحنفي، ينقل كلام الغزالي وغيره من العلماء. قال الغزالي والمتولي، وهو أيضا من علماء المخالفين، وغيرهما، يعني ليس فقط كلام أبي حامد الغزالي، كلام بعض علماء المخالفين، حرام على الواعظ وغيره رواية مقتل الحسين وحكاياته وما جرى بين الصحابة من التشاجر والتخاصم. لماذا؟ فإنه يهيج على بغض الصحابة والطعن فيهم، وهم أعلام الدين، تلقى الأئمة منهم رواية ونحن من الأئمة دراية، فالطاعن فيهم مطعون في نفسه وبيته. هذا مورد الغزالي والمتولي وغيرهما من علماء المخالفين حرموا رواية مقتل الحسين. لماذا؟ لأن رواية مقتل الحسين تهيج على بغض الصحابة. لو اطلعت على جزئيات وتفاصيل مقتل الحسين
سوف تبغض بعض الصحابة. هذا كلام الغزالي، مش كلامنا، كلام الغزالي، كلام المتولي على ما ينقل ابن طولون. مورد آخر هذا المصدر نهاية الإيجاز في سيرة ساكن الحجاز، سيرة الرسول، الشيخ رفاعة رافع الطهطاوي. يتكلم عن اتخاذ يوم عاشوراء مأتما ومظهرا للحزن. يقول بعد أنه يقول بشرعية الاحتفال بيوم ميلاد رسول الله، يعني هذا العالم الذي ألف هذا الكتاب من علماء أهل السنة بمصر أولا يفتي بشرعية يعني احتفال بميلاد رسول الله، ثم يقول فلهذا خالفت هذه السنة الحسنة اتخاذ يوم عاشوراء مأتما ومظهرا للحزن كما يفعله، ركزوا معي، كما يفعله من بعض الأعاجم. هؤلاء الذين يظهرون الحزن يوم عاشوراء وبمقتل الحسين، هؤلاء بعض الأعاجم لأجل قتل الحسين. ثم يقول فكانت هذه من البدع السيئة. شوفوا، إظهار الحزن بمقتل الحسين في يوم عاشوراء من البدع السيئة. ثم يقول ومن عمل الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، إذ لم يأمر الله ولا رسوله باتخاذ أيام مصائب الأنبياء وموتهم مأتما، فكيف بمن دونه؟ ثم يقول ماذا؟ قال الإمام الغزالي وغيره يحرم على الواعظ وغيره رواية مقتل الحسين وحكاية ما جرى بين الصحابة. لماذا؟ فإنه يهيج على بغض الصحابة والطعن فيهم، وهم أعلام الدين الذين تلقى عنهم الأئمة الدين وتلقينا عنهم، والطاعن فيهم طاعن في نسبه أو في نفسه ودينه. وقال الإمام الشافعي وجماعة من السلف تلك الدماء طهر الله منها أيدينا فلنطهر منها ماذا؟ ألسنتنا. انتهى. ثم يقول فليس لاتخاذ يوم عاشوراء مأتما ماذا؟ مستند، يعني مقبول، مستند نأخذ به. ما في أي مستند شرعي حتى نتخذ يوم عاشوراء ماذا؟ مأتما. من البدع السيئة. وحرام عليكم أن تذكروا مقتل الحسين لأنه يهيج على بغض الصحابة. لماذا هذا الإصرار على عدم نقل أو رواية مقتل الحسين؟ لماذا هكذا يحاربون ويقاتلون ذكر الحقائق؟ لماذا لا يحبون إظهار الحزن يوم عاشوراء؟ لماذا؟ طبعا الغزالي يقول لماذا؟ لأنه يهيج على بغض الصحابة.